الله وبركاته. جاكم مقطع جديد في كيف تسوي صورة أو خلفية لقناتك في اليوتيوب. كيف أنا عندي قناة هذية فيها التصوير الخلفية، عملتها كيف يجي ما يشبه ياسر. Bon، الحاجة اللي استعملوها تدخلوا موقع اسمه Epic، تلقوه في ال description، ادخلوا له. موقع اسمه واحد اخر اسمه بيكسل، في بالي بس نعمله عربي Pixel، Pixlr، تلقوه زاد في ال description في الوصف يعني اللوطة. هذا الموقع باش تحددهم الزوز هادو، خاطر من احسن موقع. الحاجة اللي تعملوها تدخلوا تكتبوا على سنة نعاودو لها، نعاودو ما ريتوهاش، خاطر تدخلوا start editing now، start editing now، تدخلوا لها. بعد تدخلوا start editing now. بيكسل هذا كده، فانا مازال مشروع بيكسل ديما اخر واحد تخلوه. انا كما تشوفوا التصوير هذه عملها هنا، اذا تحبوا تزيدوا عليها معناها تكتبوا restore، واذا ما تحبوهاش تعملوا now delete it. انا now delete it خاطر انا عملتها. كما تشوفوا برشا تصور عملها هنا، كيف هذه وهذه وبرشا تصور عملها، نجموا تريقلوها انتو هنا. Bon، الحاجة اللي تحتاجوها نقولوا عندكم تصور، تعملوا تصور اللي تحبوها. نختاروا التصوير هذه هنا، نعملوها التصوير هذه لخاطر عملتها، لخاطر شو اسمها هي عملتها لخاطر تحبوا تلقوها تكتبوا gamer. عملت gamer، gamer هيكا، تدخلوا image، image هذه وتهبطوا. انا لقيتها هنا، انتوا تنجموا تختاروا تصور خلاف ال gamer هذيا، اي تصور تحبوها تختاروها ديكم، اي تصويره. اما التصويره زاد ولات حتى انا لقيتها هنا. Bon، فما برشا تصاور تنجموا تلقوهم. نخرجوا من هذا قلت واحنا ما حناش بهم، هذه نخرجوا منها. Bon bah الحاجة اللي تحتاجوها عملنا التصوير هذيك وتصور هذويا باش ريقلوا بالتصور هذويا، ونبدو نريقلو تاعهم ال réglage. اول حاجة تعملوها تدخلوا استني كانت yes start editing now، هذه فهمناها. Après تدخلوا لهذه create collage، تدخلوا لها. بعد ما تسجلوا تكتبوا على علامة، تكتبوا على علامة الزايد هذه معناها صح، وبعد تدخلوا العلامة هذه اللي هنا اللي هي برشا أوراق في بعضهم، شنو تدخلوا لها، تصنعوا وقت محدد 60 80 100 تجي. بعدين تدخلوا ال images هذه ويبدو يجوا l'image تاعكم. بقى احنا نقولوا احنا عندنا هذه l'image هذه باش نعملوا لها هيك باش تجي في الخلفية، معناها احنا نقولوا نعملوها هيك وهيك وهيك، هي بتجي هذه، لك احنا مش بنجي. بقى احنا عملنا هذه ونحبوا نزيدوا فيها هذه تصويرة، كيف نعملوها التصويرة هذه؟ كما تشوفوا تغطي عليها، ولذلك لازم نعمل لها green screen. كي تحبوا تعملوا لها green screen كليكوا عليها، يعني نعملها من الاول add VStack mask، هذه add VStack mask، وتبدو تنجموا تقربوها في بالي normalement ما نعرفش كيفاه تجبدوا عليها هيك الحواف، معناها الحواف تاعها اللي تحبوا عليهم هيك. نقولوا احنا نحبوا الحواف تاعها هيك تجي. Bon، نرجع لكم بعد ما نعمل الحواف تاعها كل. في بالي normalement نجمو نعملو فيها، ايوا نجمو تعملو فيها تقرب هذا باش تجو الحواف تاعكم. نخرج هكا ونقدمو الفوق. Bon نرجع لكم بعد ما نعملو لها ال réglage هذا الكل. استنونا. كملت التصويره، عملت الحواف تاعها كما تشوفوا هنا، بعد عليها نشوفوا الحواف تاعها كيفاه. Normalement كل شيء مريقل فيها. نكتو على apply master، هذه mask سامحوني، تكليكوا عليها كليكي مرة وهاو كل شيء مريقل. تصويرة تنجموا تعملوها كيف تحبوا، تطولوها، تريقلوا لها امورها، تنجموا تريقلوا لها امورها هيكا. Bon علينا بعد ما تكملوا لها تنجموا في بالي في محفظات هنا couleur، نجموا لها تبدلوا لها ال couleur تاعها. اما نحبذ ال couleur تاعها يقعد هذا الابيض. تنجموا تعملوا فيها برشا، معناها تريقلوها برشا ريقلات، تعملوا لها كل شيء برشا حاجات تريقلوها. بقى احنا عملنا هيكا. نجموا نزيدو نعملوا تصويرة أخرى، واحدة أخرى نعملو كيف هذه. هذه تنجم تجي هكا، تنجمو تعملوا برشا تصاور هكا. تصويرة واحدة أخرى تجي هكا. هذا نخلي لكم الاختيارات تاعكم، نجمو كيف تحبوا تعملوها، كيف تحبوا تفسخوا التصويرة تكليكوا على poubelle هذيا. حنا طولنا عليكم، تنجموا معنا دوما عطيت لكم تنجموا تبدلوا الخلفية، تنجموا تبدلوا هذايا. وبعدين بعد ما تكملوا كل شيء تعملوا لها التصويره هذيا، كي تكملوها تعملوا لها هذه enregistrer، تكتبوا كامبي لاير في بالي هكا ما غلطتش، save to my computer وشنيا. تكليكوا عليها مرة وتحبوا تحبوها تبدلوا لها اسمها، نعملوا لها TGA ولا point JPG، نعملوا لها point لا save، نعملوا لها اي اسم تحبوا عليه، علينا فيها، حطوها في image هنا، نكتبوا enregistrer، c'est bon تسجل غاديكا. بعدين كي نوصلوا للموقع هذا اللي اسمه Pixlr ولا شنو، نكليك عليه مرة من هنا البلاصة هذيا. احنا هذا طبعا ماش نحتاجوه، لذلك نخرجوا منه، نجم نخرجوا منه. تيك 10، نستنوا شوية. بعتلك بتجيكم هيك الواجهة، تكتبوا على هذه browse في بالي اذا ما غلطتش. وهنا يقول لك شنو هي l'image اللي تحبها. احنا عملنا enregistrer l'image، وهي l'image اللي عملنا enregistrer هذه هي. نجمو هنا تعملوا لها ال titre معناها اي كتيبة، نجمو نعملوا لها اي كتيبة تاعها، نختارو ونقولو نعملو gamer، نعملو هنا تبدلوا لها الكتيبة تاعها، تعملو vlogs هيك، vlogs. تنجموا اللي تحبوا تعملوه فيها vlogs هيك، تنجموا تعملوها لقطة، وانتوا عندكم حرية الاختيار، تنجموا تختاروا تحطوها هكا كان تحبوا هنا، وتزيدوا اي كلمة هنا كيف تحبوا. وبعتلي كي تعجبتكم تكتبوا Apple وتعاودوا تعملوا الكلمة اللي تحبوا عليها. Bon انا ما عادش عندي وقت ياسر، هذو الحاجات اللي تحبوا تزيدوها. نقولوا نكتبوا على هذا شنو يتزاد، هذه ما عندناش شنو نزيدو فيها، ما عجبتنيش نكتبو كان. هذه فيها برشا اشارات في بالي مهين، لا مش مهين ياسر. ندخلوا هذه ديما نستعملها، اكثر واحدة نستعملها. نجمو هنا نعملو هكا، اما هي واحد نكبروها، نجمو نعملو هكا انتظارات، نجمو تختاروا اللي تحبوها. هذه الفازة هكا ما جاتش بها، بدلوا لها فازة اخرى. نجمو نعملو جناحات هذيا، نقولو نعملو جناحة هكا بها، ونعاودو ندخلو لها، وجناحة ثانية نعملوها هكا هكا. إذا عجبتنا نعملو OK. وهذه نجم نعمل فيها برشا حاجات، مخالب، ونخليكم حرية الاختيار تاعكم. نجمو نعملوها هكا، نجمو تختاروا وين تحبوا تعملوها. نقول هنا، لا نجمو نكبروها هكا ونعملوها هكا، نخليكم حرية الاختيار. ندخلوا بعدين الكادر هذا، نختاروا شنو تحبوا تفتحوا الكادر. انا عجبني ديما انك هذا الكادر هذا تاعي عجبني، تريقلوا الأضواء تاعها. إذا عجبتكم تعملوا قبل. الحاجة الثانية اللي هذه overlay، أنا ديما تعجبني الفازات هذيا، نعملوا لها هكا، تنجم تكون باهية، تريقلوها Apple تريقل. تحبوا تعاودوا تعملوا واحدة أخرى هذيا باهية، فما باش شكون يحبها يعملها كيف هكا، أنا ما عجبتنيش. تنجموا تعملوا التسجيل هذا، تبدلوا لها تاعها، فما شوية حسن. حنا نعملو نقولو هذايا كيما تشوفوا راني تبدلت. نجمو نعملو سنة واحدة اخرى هذايا، نختارو برشا حاجات هذيا ماهيش حاجة كبيرة، نجمو تختارو اللي تحبوا عليه. وفما برشا وحدين باهيين، هذيا تنجم تكون باهية، نعملو OK. وبالتالي اذا عجبتكم التصويره نكتبوا على كي تكملوها، معناها تحبوا تعملوا لها save، تكتبوا عليها، هي مكتوبة save هي من الاول. هذه ما نعرفش شنو حكيتها، تنجموا تختاروا تريقلوها انتو. هذو في بالي في برشا حكايات، فيها برشا حاجات انا مازال ما استكشفتهمش، نجمو نعطيكم شوية استكشاف. نحبش نقول لكم على كل شيء. Bon بعد تالي oh no، سامحونا، فما غلطة صارت. Hey guys, I'm here with Kevin Hart. Now, last time we hung out, you and I ولا بيكسل في بالي نلقوه، normalement نلقوه معناها ما طاح علينا. بيكسل بيكسل، سامحونا، فما صارت مشكلة، فهمتش كيف جاني الفيديو هذاك. Normalement الحكاية بعدين تعمل save، كي يجيك save، نقولوا هذه هي، نعملها save كيف اللي عملناها بكري. بعدين تجيك هنا save، تكتك عليها save وتحطها في البلاصة اللي تحب عليها. نقولوا هذه احنا اللي عملناها، تكتي enregistrer وتتعمل. انا خاطر عندي منها ال image هذيك، سامحوني سامحوني ياسر، ما نقدرش نقول لكم شباب، سامحوني. و bon هنا وصلنا لنهاية حلقتنا، لا تنسوا like و subscribe، like باش تدعموا الفيديو تاعي اذا عجبكم، نحبوا تزيدوا تدعموني باش نعمل برشا فيديوهات عليها الحكاية هذيا، و subscribe وال comment، والى اللقاء.